اقترح النجم وائل جسار اغنيه جديده اسمها ظروف معنداني، والاغنيه دي من كلمات هشام صادق ومن الحان مدين ومن توزيع احمد عبد السلام، وهي واحده من اغاني البوم وائل الجديد واللي هينزله في الاسواق مع بدايه فصل الصيف. وائل سجل كمان اغنيه تتر مسلسل ماريونيت واللي هيتعرض ان شاء الله في شهر رمضان. لسه فيديو كليب النجمه اللبنانيه يارا ما بعرف مستمر في الصعود وتحقيق مشاهده عاليه جدا على اليوتيوب، وصلت اليومين اللي فاتوا لاكثر من 3 مليون مشاهده. الكليب اخرجه المخرج اللبناني ناصر فقيه، وكتب كلمات الاغنيه الشاعر نزار فرانسيس والحنها ووزعها جان ماري. ما بعرف كيف بنظره بتعمل هيك بتاخدني ليك وبموت عليك، ما بعرف شو اللي عم يسحرني هيك لمسه ايديك ضحكت عيني بالأمان صرت بزمان غير اللي كان، حسيت بغربك بالأمان صرت بزمان غير اللي كان، عم أعشق أنا عم أخلق من أول وجديد ع اسمك أنا عم ألبس خاتم عمري بالإيد، عم أعشق أحيت المغنية العالمية ميغان ترينر حفل كبير جدا في مدينة جلاسكو الاسكتلندية ضمن جولة أوروبا اللي بتعملها في أكثر من 5 دول. ميغان قدمت مجموعة من أجمل أغانيها وخصوصا أغنيتها الجديدة Dear Future Husband اللي حقق الفيديو كليب الخاص بيها أكثر من 22 مليون مشاهدة على موقع اليوتيوب. Buying, buying what you need. You got the 9 to 5, but baby, so do I. So don't be thinking I'll be home and making up the lies. I never learned to cut, but I can pride of her. Sing along with me, sing, sing along with me. Hey, you gotta know how to treat me like a lady, even when I'm acting crazy. Tell me everything's alright. المطرب الأردني الشاب أدهم نابلسي نجم أكس فاكتور أغنية جديدة بعنوان كيف بحبك هيك على تطبيق أنغامي وموقع اليوتيوب. أدهم قال إنه مبسوط لأنه حس إنه أخيراً خد أول خطوة حقيقية ليه في عالم الغنى بعد تجربته في برنامج المواهب الشهير، ووعد جمهوره من الشباب بأغاني أكتر الفترة اللي جاية. انتشر كلام كتير إن النجم وائل كفوري صور في إيطاليا أغنية الغرام المستحيل من ألبومه الأخير الغرام المستحيل، لكن عرب وود عرفت إن الكليب اللي اتصور كان لأغنية كيفك يا وجعي، وإن التصوير استغرق 10 أيام كاملة، وده الكليب اللي بيرجع بيه وائل بعد غياب حوالي 9 سنين من آخر كليباته بحبك أنا كتير. يا حبيب قلبي طمني إنك ما بتبعد عني، أنت حبي ورعشة قلبي وأنت نور عيني، يا حبيبي أنت الغالي أنت أمل الليالي، ضل قبالي وريح بالي واغمرني بحنية، شو بحبك لما بتحكي بترسم عشفافك ضحكي، شو بحبك لما بتبكي بتشكي وعم بتغلغل فيني، حبيبي أنت الأحلى عمري بقربك عم يحلى، عطرك سحرك صوتك رسمك صاروا مني وفيني.